سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي. عارفه راسي غبرت عليكم، ولكن ما عندي ما ندير لكم حقاش كنت خدامه و كيف قلت لكم من قبل كنت شوية ما عنديش الطاقة باش ندير والو. راه دابا اصلا، دابا شحال في الساعه؟ راه دابا راه تقريبا شي 5 د العشيه. دابا راه 5 د العشية ولا 6 ولا ما عرفتش، بلاتي نشوفو ونرجع لكم. المهم البنات، هنايا كيف ما قلت لكم غادي نمشي نشوف شحال في الساعه. كانت 5 د العشيه. صافي، بديت كن recorder وبحال ال baffle ما بقاش كيسمع والو. عرفتي شحال هضرت؟ المهم كنت كنوجد راسي، بغيت نمشي لدايسو اوليف يونغ و نمشي لمارت نتقدى البيض. فتيات، لقيتوني لبست، مشط شعري، صافي وغنتحرك دابا. عرفتو، ما عرفتش علاش هاد الايامات ولا كيعجبني نكحل عيني، انا حقاش كيجي معايا داكشي علاش. دابا اول حاجة نمشي نشري داك البلاطو ديال البيض، ديك الساعة عاد نمشي لدايسو ومن تما اوليف يونغ ونرجع في حالاتي للدار. غندي الطوموبيل حقاش باش نرجع بالزربه. راه دابا راه تقريبا راجي 6، 5:30 دابا ديال العشيه. ايوا قلت اللهم ندي الطوموبيل يعني بالزربه. المهم نخليكم دابا تنوصل ديك الساعة ونصور لكم. لقيتوني يلا وصلت للمرض، عرفتو رجليا ضراني. دابا نقول لكم علاش، شنو درت ليها تفلحات ليا من التحت، داكشي علاش بغيت نحيد ديك الجلدة الميته. درت واحد الماسك، ايوا قال لي العقل ال patron دراسي ندير، اش كيقولوا له، نشد ال rasoir باش كيحيدوا الزغب ديال الوجه. ال rasoir باش كيحيدوا الزغب ديال الوجه. نط انا كنحيد به ديك الجلدة الميتة اللي في رجليا ورجلي بحال تفلحات. المهم انا لقيتوني راني في المارت. نهبط لتحت، لتحت فين كاين البيض. لا ما يمكنش، البيض غالي. البنات، لقيتوني مشيت لدايسو تقديت داكشي اللي خاصني ونسيت ما صورتش لكم فيديو والله. يلا لقيتوني غادا دابا، لقيتوني غادا دابا جاية لاوليف يونغ نتقطع ناخذ داكشي اللي خاصني. ايوا ها انا. المهم البنات، لقيتوني انا يلا لقيتوني دخلت الدار. المهم كيف قلت لكم المرة الاولى شريت البلاطو ديال البيض. فاش مشيت لدايسو شريت هادي اللي كتقطع، سميتو كتقطع الخضرة ياك، وشريت حكاكه، هاد الحكاكه. شنو اخر؟ شريت هذا كسرونه ديال الزدف. المهم شريت كسرونه. عشو هاد الدريات مشي هي، والله الا مشي هي شي كوكوط فيها البصله والبطاطا والخيزو واللحم والزيتون. شريت هادي جنويه. موس، شريت موس، شريت هاد chopsticks حقاش الاخرين تقشروا ليا ديال الحديد. شريت هاد chopsticks ديال العود، كنحتاجهم في الطياب ياكم. عرفتي شدني واحد الشقيقه، ما شكيت عليكم. شريت هاد المقبض، نوريكم هادي. هذا الطبسيل ديال شنو هي؟ هذا الطبسيل ديال هذا كتصيبوا فيه حشوات، حشوه ديال البيض. ما حقاش اصلا ما عنديش انايا في الدار، داكشي علاش شريتها. المهم شريت هادو، هادي هي السبب تا تسمحات ليا رجليا. شريت هادي ديال الثومه. شنو شريت اخر؟ المهم هذا كنت شريت فاش دزت الاوليف يونغ، شريته من اوليف يونغ. داير تقريبا شي شحال داير تقريبا شي 4600 مغربية بحال هكا. المهم شريت هاد les broches هادو، شريت هادو ديال داك la tarte ديال egg tart، اش كيقول لك الطارطه ديال البيض. المهم شريتها بدات مصايبه صافي. شريت سميتو دوف، حليب ديال القوط. شنو اخر؟ صافي شريت bandage والزبده. ايوا نوضو نديرو الشكوك لشعرنا. ديك الساعة نجمع الدار، عندي واحد الروينه راه ما نقولش لكم، وعندي خصني نغسل الماعن، نحيد بعدا نبدل عليا حوايجي، نلبس بيجامتي، ماشي نلبس بيجامتي، نلبس داك التريكو موسخ اصلا. صافي في عوض ما نبقى نجمع عليا الوسخ غادي نلبسو، حقاش اصلا مع الشكوك غيولي موسخ. صافي المهم انا نرجع لكم. المهم جبت الشكوك ديالي، الماسك هذا نقيو شوية الحالة. غدا نصبحو خدامين، غدا خدامه في داك ال restaurant، وغادا نقري داك الدري. المهم غادي نقريه l'anglais صافي، وخدامه في ال restaurant، يعني ما غادي ندخل الدار حتى لوحده الليل ولا حتى لوحده الليل ولا جوج الليل. المهم غدا اول نهار ليا في الخدمة. شكيت راسي مزيان. دابا تخافي انا نغسل شعري يبقى فيه ريحه القطران، وغدا المشكلة خدامه. المهم quand même راه دار لي واحد الفرق شي شوية شوية، هاد البلاصة كانت خاوية، بدا كينوض ليا الشعر. كتبان فيا عيني. عرفتو البارح كنت باغا ندوش ولكن طحت من الدكدكه ولا الناس. المهم البنات خلوني غادي بزاف نشقق شعري باش يلا نبدا الجميع ديال الدار. دابا راه عندي واقيلا شي 8 د العشية، 8 د الليل صافي، وباقي ما درت والو، مازال خصني ننصب العشاء. المهم نصبو الساعة انا معاكم ولا نخليكم معايا. دابا تخافي غير يجيكم الفيديو طويل، داكشي علاش الفيديو طويل. كتحس. كتحسي بيه كيجي ممل. داكشي علاش كندير لكم فيديوهات قصار. قولوا لي شنو القصار؟ نص ساعه، ثلث ساعه، هادو قصار. ولكن اخر فيديو حطيته لكم فيه تقريبا شي 10 دقائق وتفرجتوا فيه مزيان. بحال واحد البنت صيفطات لي message، قالت لي ما تبقيش تقطعي الفيديو، عودي خليه طويل النهار كامل. مالك اختي؟ يلا المهم نخليكم نكمل هذا الشيء ونرجع لكم. انا رجعت لكم، قلت لكم نطيب العشاء، نطيب هادي، نطيب هادي، نجمع الدار. المهم جمعت الدار. فاش كنت كنطيب في العشاء، داك الموس اللي وريتكم شنو دار ليا؟ قسم لي الظفر واللحم، اللحم مع الظفر بحال هكا. صافي ما كملش العشاء في الطياب، حتى جا راجلي كملوا في العشاء. صافي كوموندينا، وكنت déjà صايبت داك les tartes ديال البيض. المهم انا نخلي لكم في الفيديو. طيب. حمار. حمار. ايوا صافي، ما نقدرش نكمل لكم الفيديو، حق الله يتعصبت. وغدا غنبدا الخدمه، وهذا يدي ضراني، راه ما عرفتش غدا حتى غدا خدتني نمشي للسبيطار. كنحس بها بحال مهرسه، ولكن كون كانت مهرسه ما نقدرش نحركها، فهمتوا؟ المهم كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، تهلاو في راسكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. bye.